السلام عليكم. جيسبر راكم ملاح خوتي لا تيم. الله يعطيكم الصحة على لابونمون تاعكم، كسوا في لاشين يوتيوب ولا في الجروب فيسبوك دي زد ار سي 4 تيم. وميرسي بور لاتونسيون تاعكم والمتابعة تاعكم، وبارك الله فيكم وربي يعطيكم كل خير ويجازيكم. دونك الفيديو تاع اليوم راح نديروه على الويندوز سي او، لو وين سي او. بون السمانه اللي فاتت درناها كامل على لو ميكوم تيست ولا التيست ماناجر ولا الميكوم ماناجر، يعني الموني كاشي تاع لي زوبسيون اللي كاينين في الميديا ناف اللي نقدروا ناكتيفهم ولا نبدلو في لي فالور تاعهم. دونك كاين الويندوز سي او. دونك تشوفوا هذا الميديا ناف. ميديا ناف هذا حنا نشوفوا غير الانترفاس اللي راه قدامنا، ولا المنيو هذا اللي راه قدامنا. بصح هو سي ميكرو اورديناتور اللي فيها سيستم ديكسبلوطاسيون ديفيرون على حساب لا فيرسيون تاعه. دونك كيما كاين ميديا ناف كلاسيك والميديا ناف ايفوليسيون، ميديا ناف ايفوليسيون 1 و 2. دونك الميديا ناف كلاسيك والميديا ناف ايفوليسيون 1 هادو فيهم ويندوز سي او 6.0. الميديا ناف ايفوليسيون 2 يعني لا فيرسيون 1.0.13 1.2.3 هادوك فيهم ان نوايو ماك. دونك يخدم مع عنده علاقه مع لينكس. دونك هذا الويندوز سي او ندخلوا له في لي فيرسيون كلاسيك وفي لي فيرسيون ميديا ناف ايفوليسيون حتى 9.1.3. دونك اللي عنده فيرسيون 10 يعني ال 1.0.13 هذا ما يقدرش يستعمل هذا هذا لا تكنيك اللي راح نديروها اليوم. دونك كما العاده باش ناكسيدو لهذا الويندوز سي او كاين بليزيور ميثود على حساب لا ديسپونيبيليتي تاع لي فيشي اللي نخدمو بهم، لي فيشي سيستم هادو لي فيشي ال جي هادو. دونك كاين بزاف. كاين لا ميثود تاع لو فيشي اني اللي خدمنا به في الميكوم تيست. كاين لا ميثود تاع لو ديبوت يعني البوت لودر. كاين لا فيرسيون 1.4 كاين لا فيرسيون 2. دونك شاك فيرسيون تاع الميديا ناف عندها الفيشي تاعها البوت لودر هذا. وكاين لا ميثود تاع الميديا سكين 2 ولا الميديا سكين 3 ولا الميديا سكين 4. دونك فاني كاينه هذه سي لا تروزيام ميثود. كاين دوطخ ميثود اللي مخاربين فيهم اللي موديفين في لي فيشي هذوك. تحط هذا الفيشي في الفلاش ديسك تبرونشيه في الميديا ناف يطلع لكم ديريكتومون الويندوز سي او. سي رار وين نلقاهم هادو. دونك سي دي فيشي كوستوميزي يعني موديفيي. كل واحد خادمهم على حساب الاستعمالات الشخصيه تاعو. فوالا. دونك نروحو لا ميثود لا بلي سامبل لا بلي فاسيل. لا ميثود اللي نستعملها انا بيرسونالمون سي لا ميثود تاع لو فيشي اني في لا فيرسيون ميديا ناف ايفوليسيون، و لا ميثود تاع الديبوت في الميديا ناف كلاسيك، ولا الاحسن منها سي الميديا سكين. الميديا سكين اللي تندير فلاش ديسك وتخدم بلي بوطون بليس موان تاع الفوليوم باش تاكسيدي للميديا سكين وتطلع التوتال كوموندر هذاك يخرج لك ديريكتومون في التوتال كوموندر تاع الويندوز سي او. بون انا عندي فيرسيون هنايا 9.1.3. دونك سي اون فيرسيون ايفوليسيون. فوالا. دونك هنايا سي لا ميم بروسيدور تاع الميكوم تيست. دونك ندير لو فيشي اني هذاك راني داير عليه ان فيديو على كيفاش نكريو الفيشي اني هذاك في الميكرو اورديناتور ونحطها في الفلاش ديسك فورماتي اون فات 32. هذا فيشي اني سي فيشي فيد و سي فيشي تي اكس تي فيد ونكريو ونبدلو لاكستونسيون تاعه. يعني داير كيفاش نكريو هذا الفيشي هذا وكيفاش دونك نسموه على حساب شاك فيرسيون من لا فيرسيون 4 حتى لا فيرسيون 8 9 وحتى لا فيرسيون 10 بيان سور. دونك لو ميم فيشي هذاك الميم التسميه تاعو بو شاك فيرسيون نستعملوه تانيك باش ناكسيدو للويندوز سي او. ولا اللي تبدل لي مود باس هذوك اللي كنا نديروهم. دونك كاين دو مود باس هنا تاني شاك فيرسيون عندها لو مود باس تاعها. بون كاين كالكو فيرسيون اللي ما نقدروش ناكسيدو بهذه لا ميثود تاع المود باس. نروحو لا ميثود كلاسيك اللي هي تاع الديبوت.
دونك انا عندي لا فيرسيون هنا في 1.3. دونك باش ما يطفاليش الميدياناف ناكتيفي لو مود غاراج في اللوطو تاعي، ديجا راني ماكتيفيه. هذه يعني ندير عليها اون فيديو، اللي ما يعرفهاش يروح يرجع لي فيديو تاعي الاولى. دونك ندير لي 5 توش تاعي ويطلع لي التيست مود هذا. دونك هنايا شاك فيرسيون قلت لكم عندها لو مود باس تاعها، كيما في الميكوم تيست كيما في الويندوز سي او. دونك هنا عندي انا 9.1.3 لو مود باس تاعها. البريمي مود باس سي 23 دوزيام مود باس 90 65. هذه بور لا فيرسيون 9.1.3. اللي عندهم لا فيرسيون 8 بوكو بليس في الداسيا، دونك 8.05، يدير المود باس الاول 03 62، سيبريمي المود باس ويعاود يكتب مود باس زاوج 69 71 ويدير اوكي اكسيدي لويندوز سي او. اللي عنده لا فيرسيون كلاسيك 406 410، دونك اسافوار قادر يدخل بهذه لا ميثود. الا ما دخلش بهذه لا ميثود يروح يدخل بلا ميثود تاع الديبوت. لا ميثود هذه المود باس تاع 406 و 410 ولا 403 تانيك 8005 المود باس الاول. المود باس الزاوج 03 62. اللي يحتاجهم يقول لي نكتبهم له في لي كومونتير بيان سور. فوالا دونك انا عندي هنا 9.1.3 ندخل المود باس تاعي الاول. دونك ندير المود باس تاعي 23 83، ندير اوكي سوبريميه. دوزيام مود باس هنا يتبدل، دونك ديرو 9065 وندير اوكي. هاكا راني دخلت في الويندوز سي او. دونك هنا 6.0 تاعه. دونك كيما عندنا في الميكرو اورديناتور كيما عندنا هنايا، دوك راكم تشوفوا هنايا ماي ديفايس، هذه اون اونغلي هنا ماي ديفايس. كليكي دو فوا يطلع لي واش كاين في الميدياناف. دونك هنايا عندي لي ستوراج تاعه. دونك هذا الميموار تاع الميدياناف سي 4 جيجا جماعه، مقسم على 4 ستوراج كارد 1 2 3 4. الام دي هذا الفلاش ديسك تاعي، الفلاش ديسك تاعي اللي راني داير فيه لو فيشي اني ماي دوكيمنت بروفايلز دوكيمنت سيتينغ ابليكيشن داتا تمب ويندوز كنترول بانل. هذه البانو دو كونفيغوراسيون. دونك هنايا تقدر تخرب في تبدل تموديفي في لي كونفيغوراسيون تاع الميدياناف. نقدروا نكراكو لو جي بي اس نافيغاسيون بيان سور ان ان جي. نقدروا نديرو ميزاجور تاع لا كارتوغرافي تاع الجزائر تاع المغرب تاع تونس تاع نابورت كال بيي. نقدروا نبدلو في الساعه لورير تاع لورلوج، يعني الفيزو اورير. دونك كيما لور ديتي لور تاع كي تبدل تزيد ساعه تنقص ساعه. هذه كاين بزاف اللي صرالهم بروبليم، الساعه تاعهم تدي ريغلا ولا تنزاد بساعه ولا تنقص بساعه. دونك نقدروا نريغلوها تانيك منا. واش كاين تانيك؟ دونك ابوبري كل واحد واش حاب يخدم. دونك على حساب ليكا. دونك هنا كيدخل كونترول بانل. كونترول بانل كيما عندنا في البانو دو كونفيغوراسيون في الميكرو اورديناتور. دونك فيها دات تايم، فيها الساعه، فيها الديسبلاي تاع دونك لافيشاج تاع الاخر الكيبورد لا سوري والكلافي. تقدر تبرونشيلو لا سوري، تقدر تبرونشيلو الكلافي تانيك. دونك هنا الريزو، هنايا لا باتري، هنايا لي زيتيليزاتور، هنا لي سيتينغ ريجونال يعني اوبسيون ريجونال ستوراج ماناجر. شوف الاخر تاكتيل ستيلوس السيستم تاعو شغال هذا. وهنايا كيسيون دو فوليوم 200. دونك هنايا اللي عنده مشكل تاع الساعه يجي لهنايا يريقلها لا دات والساعه. دونك هنايا رانا اليوم رانا لو 8 جوان 2020. لا دات هنايا يقدر هنا يريقلها وكذا ويدير ابلي ويدير اوكي. تايم زون هنايا كاين اللي عنده مشكل تاع التايم زون. هنايا تايم زون هنايا تقدر تبدل بليس 1. دونك هنايا عندنا جي ام تي بليس 1 تديرها هنايا و تابليكي. دونك اسافوار دونك كيما في المروك دونك جي ام تي حنا فايتينهم بساعه وفي تونس حنا فايتين بساعه. دونك هنايا تيبدلو على حساب
في زؤور تاعهم، يدير ابلي، يدير اوكي. هيا وي دونك هذه في الساعه. ريجونال سيتينغ هنايا عندنا لا لونغ، الانترفاس هناك فيها بزاف صوالح، دونك سي با لا بين نخربو فيهم. سيستم دونك هنايا شوف هنا سي لو سيستم ديكسبلوطاسيون ويندوز سي او. ميموري تاعها دونك هنايا قلت لكم فيها 4 جيجا ديجا راهي معمره. ديفايس نيم هنايا ال جي الكترونيك، مخدوم من عند ال جي. وهنا لا ليسونس تاع الخدمه تاعها. فوالا. واش كاين تانيك؟ باور باتري دونك هنا الباتري هنايا هذه في الشمس، هنايا باور الشمس. لي زوبسيون داليمونطاسيون هذه اون فرونسي، اون انجلي باور الشمس. هذه هنايا باش دير اون في باش تلاخر هنايا كل واحد دونك افتر 4 مينوت، ابخي 4 مينوت، ابري 5 مينوت، من دقيقة حتى نص ساعة ولا نيفر كيما يدير هنايا جامي. هي تجي بار ديفو كيما هاكا. هنايا باتري يخدم بالباتري ولا يخدم بلا شارج، يعني باتري بيان سور الباتري تاع الميديانا باش ماهمش تاع اللوطو، والاسي باور يعني يخرج بالباتري. دونك هذا واش كاين في الميديانا. لا بروشين فيديو ان شاء الله نديرو كيفاش نكراكو الجي بي اس، ومن بعد ثاني نشوفو كيفاش نديرو ميزاجور دو لا كارتوغرافي تاع هذه فيما يخص لا فيرسيون 9. فيما يخص لا فيرسيون 9 انطرو، يعني ميديانا ايفوليسيون اللي ندخلو بهذا دونك باش تخرجوا يا جماعه نكليكو دو فوا. دونك يطفى الميدياناف دقيقه ولا زوج، كي تعاود تشعلو يطلع في الانترفاس تاعو نورمال. بون الجماعه اللي ما يقدروش ياكسيدو بهذا لا ميثود تاع الفيشي ايني، كاينه لا ميثود الزوجه قلت لكم تاع الديبوت هذه بوكو بليس في الميديا كلاسيك. ميديا كلاسيك 403 402 406. الام دي هذيك 605 605 الام دي، ميم 603 في الميديا ناف ايفوليسيون، ودي فوا تانيك في السات في الميديا ايفوليسيون. دونك اللي عنده لا فيرسيون هذه واش يدير؟ يتيليشارجي الفيشي بوت لودر. شاك فيرسيون عندها البوت لودر تاعها، ديبوت هذاك. كاين ديبوت 1.4 وكاين ديبوت 2.0. دونك يتيليشارجيها، يحوس عليها في الانترنت، يتيليشارجيها. كل واحد على المسؤوليه تاعه، على عاتق المسؤوليه تاعه بيان سور. دونك هذا الخريب كل واحد يتحمل مسؤوليته يا جماعه، باسكو تغلط في الفيشي ديره في لاجيكس وتحطه تبلوكي الميديانا وتحرقو، تقريه، تعشي شاري واحد اخر جديد ولا تعشي تجري به عند لي ريباراتور. بون هنايا قلت لكم في لا فيرسيون هذه 4.06. دونك نجيب الفلاش ديسك، نتيليشارجي الفيشي ال جي هذاك، نحطها في الفلاش ديسك ديريكتومون. فلاش ديسك بيان سور فورماتي اون فات 32. فوالا كي نبرونشيه دونك يجيني هنايا كيما هنايا يقول لك هاو البوت لودر. هذا هو البوت لودر هنا تاع 4.06. فوالا هذا فيرسيون 1.4. دونك هنايا ندير اوكي لتحت في لو بونطون، هنايا ندير اوكي. كي ندير اوكي يبقى يدير لي في لا فيرسيون، يطلع لي في الميزاجور كيما نديرو ميزاجور تاع لا فيرسيون حتى يكملوا هذو الاخرين كامل. يطفى ويشعل دو فوا ابوبري، دو فوا يطلع يشعل روحو يشعل. من يكمل كاع الانستالاسيون تاع الفيشي هذا الديبوت، يطلع يعاود يجيك لو ميم ميساج الاولى بلي باش دير ديك الميزاجور. دونك سي بون كملت كيما هكا كمل الاخر. دونك يولي لك الميديا ناف كي ديماري في اللوغو يخرج لك هنايا كتبه صغيره لتحت في الاولى ما تكونش كاينه. كي دير هذا الانستالاسيون يخرج لك ديبوت 1.4 هنايا كيما هكا 2016 ولا 2017 على حسب لو فيشي اللي تيشارجيته وحطيته. دونك يطلع لك كيما هكا. باش تاكسيدي للويندوز سي او واش ندير هنايا لازم تكون خفيف هنايا مع في لي زوبيراسيون لي مانيبيولاسيون بيان سور. واش ندير؟ نبقى نسحب بصبعي دو غوش ادروات ولا ادروات اغوش على حسب اسافوار. دونك عند اللوغو ونبقى ندير كيما هكا دو غوش ادروات. دونك هنا كيما هكا ندير كيما هكا واحد زوج ثلاثة حتى الاخر يدخل لك ديريكتومون في الويندوز سي او كيما كنا نشوفوا لا ميثود تاع الميديا ناف ايفوليسيون لا فيرسيون 9.1.
دونك كيما هاكا عندك الميم ويندوز سي او 6.0 ونديرو فيه تاني الميزاجور تاع الجي بي اس ولا الكارتوغرافي ولا لي سيتينغ الاخرين، يعني لي زوبسيون الاخرين. فوالا نحبس لهنا، نخلو الشي الاخر حتى لا بروشين فيديو ان شاء الله. وميرسي بور فوتر اتونسيون، وبارطاجيو جماعه، بارطاجيو سيل فو بلي، وعاونونا في الجروب وفي لاشين يوتيوب اللي راهي تاعكم تاعنا كامل يا جماعه. والسلام عليكم.